السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير ونلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. كما العاده اللي كيشوف القناه لاول مره ما تنساوش تضغطوا على زر المربع الاحمر اسفل الفيديو وتفعلوا الجرس باش توصلوا بكل ما هو جديد ان شاء الله. وكذلك ما تنساوش لي لايك والتعاليق الزوينه ديالكم اللي كنعتبرها بمثابه تحفيز وتشجيع. اذا البنات هذا الفيديو فقط للاجابه على التساؤلات ديالكم، حيت جاوني بزاف ديال التعاليق حول هاد المنظمات هادو، فين خديتيهم، الثمن ديالهم، واش هاد المنظمات فين حاطه العطريه ما كيتصداوش، الثمن ديال لي بلاكار بشحال صوبتيهم. كذلك على جاوني الاسئله على العجانه، واش هاد لا مارك دينوا ماركه زوينه، الثمن ديالها. دونك في هذا الفيديو ان شاء الله غنجاوبكم على جميع التساؤلات. وكذلك ما نساوش الفران، فين حاطه الفران ما كيبانش لينا. كما قلت لكم البنات جاوني بزاف ديال التعاليق على الفران، فين حاطه الفران ديالك، شفنا المطبخ ديالك عده مرات وما بانش لينا الفران، واش عندك ولا ما عندكش. دونك هنا فين حاطه الفران ديالي، في الداخل ديال هذا البلاكار هذا كاين الفران. كما كتشوفوا راه عندي غير دو بلاكار في التحت. هذا البلاكار هذا حاطه فيه سله الازبال حاشاكم، مواد تنظيف والبوطه ديال السكر. دونك كما كتشوفوا راه عندي المطبخ صغير ومضيق. دونك والجهه الاخرى راني حاطه فيها كما كتشوفوا كما ديجا شفتوا لي ماشين بجوج. دونك الحل اللي عندي حيت كما قلت لكم عندي المطبخ مضيق انني ندخل الفران في الداخل ديال هذا البلاكار هذا، وحاطه تقريبا راه لتحت ديال لا بلاك كما كتشوفوا معايا ها نتوما. دونك فوق منه حاطه هاد المقلاة والطاجين، كل واحد شنو كيسميه، فاش كنطيب البطبوط والحرشه هذه اصلا كتجي مع الفران. هنايا حاطه لي بلاطو، في الجهه الاخرى حاطه جوج كسعات ديال السكسو. دونك هذه هي بلاصه الفران البنات. هذا هو الحل الوحيد اللي لقيت، حيت كما عارفين راه الكوزينه عندي مضيقه، ما عنديش شي بلاصه اخرى فين نحط الفران. دونك الحل الوحيد اللي لقيت هو هذا. ولكن من بعد لقيت ان هذه الفكره ماشي عمليه. كما غتشوفوا معايا ملي كنوقف باش نطيب مثلا الطاجين ولا شي حاجه اخرى وميم طون الفران شاعل، كنحس بالسخونيه وكنتحرق. دونك كنضطر انني نطيب الخبز ولا نطيب كيكه ولا اي حاجه غنطيبها في الصباح بكري ولا مورا الغداء، فاش كنسالي من لا بلاك. دونك هاد الفكره ماشي عمليه. وحاجه اخرى، ملي كيكونوا لي بلاكار هكا محلولين ما كتكونش عندي واحد ليسباس فين نتحرك، كنديرونجا. دونك ما ننصحكمش بهذه الفكره هذه. وحاجه اخرى، هاد الفران هذا، هاد لا مارك هذه ما ننصحكمش بها كذلك. ما كطيبش الخبز مزيان، كيتحمر ليا من الوسط وفي الجناب ما كيتحمرش، ولا خليتي عاوتاني باش يزيد يتحمر كيتحرق ليا من الوسط وفي الجناب يلا كيتحمر شويه. دونك هاد لا مارك هذه ماشي ما زويناش، ما ننصحكمش بها. وكنتمنى تعطيوني شي فكره وتخليوا لي في التعليق اون اتوندون باش نبدل هذا الفران هذا ونلقى شي حل. ها نتوما البنات، هذه هي البلاصه كما قلت لكم فين حاطه الفران ديالي. دونك هنايا البنات كما كتشوفوا معايا هاد الرفوف هادو راه خديتهم من بريكولاج. كاين اللي ما كيعرفش فين جا بريكولاج راه ماشي بريكولاج، راه جاي في الداخل ديال المرجان. دونك هنا تما فين خديت هاد الطاجيرات هادو بجوج، لا هادي ولا الاخرى اللي في الجهه الاخرى حتى هي. كل وحده راه خديتها 110 درهم ولا 100 درهم، المهم يا اما 100 ما عقلتش بالضبط، يا اما 100 يا اما 110 درهم. هادو حتى هما ديال فين حاطه العطريه والسكر والقرعي ديال السكر والقهوه واتاي، حتى هما كل وحده، حيت هادو جوجات، هادي وهادي راه جوجات، غير زديتهم هكا راهما جوجات. هادي 100 درهم، هادي 100 درهم حتى هي، وهذه 100 درهم. دونك توتال 400 درهم باش خديتهم. هاد القنينات هادو راه خديتهم غير عند مول الاواني. ملي كيبيع الاواني راه كيبيعهم، راه متواجدين فين ما مشيتي وبالالوان. وهادو صراحه راه زوينين ما كيتصداوش، حيت هادو من البلاستيك كما كتشوفوا معايا. هادو راه من البلاستيك راه ما كيتصداوش. هادو راه خديتهم ب 120 ولا 130 درهم، عكس ديال هادو البنات راه كيتصداو. هانتوما شوفوا معايا هنايا راه كيتصداو، تعييت مسحي راه كيتصداو. هادو ما نصحكمش بهادو، من الاحسن تاخذوهم اون بلاستيك هكا بحال هادو زوينين.
سولتوني كذلك على هاد المنظمات هادو واش من اينوكس واش ما كيتصداوش. انا صراحه ما عرفت واش كيتصداو ولا لا، حيت يلا خديتهم هذه من با تقريبا شي شهر هذا، دونك باقي ما عرفتش واش كيتصداو ولا لا. نتمنى يبقاو كما هما ما يتصداوش ليا. نمشيو للعجانه. جاوني تساؤلات على العجانه. هانتوما البنات، هاد العجانه هذه راه عندي تقريبا شي 10 سنين، هذه طالعه في 10 سنين. دونك مادام انها باقا عندي مزيانه وكنعجن بها لحد الان مده 10 سنين، هذه راها ماركه زوينه. دونك هاد لا مارك دينوا كنظن انها ما بقاتش، حيت انا خديتها في مارجان. فاش رجعت باش تاخدها اختي مشيت معاها ما تلاقيناهاش لا في مارجان لا في اسواق السلام. دونك شي شهر تقريبا، شهر هذه تقريبا ما لقيناهاش. كاينين دوطخ مارك ولكن هذه ما لقيناهاش. هذه كما قلت لكم مادام انها عندي هاد المده كامله راها زوينه، ولكن صراحه انا ما كنعجنش بها يوميا كما شفتوا. وكما قلت لكم في الفيديوهات اللي فاتوا، انا ماشي من النوع اللي كيعجن يوميا، كنعجن تقريبا 2 فوا 3 فوا بار سيمين. صافي كنعجن واحد لا كونتيتي كبيره وكنخزنها في المجمد. دونك الا لقيتوها هاد لا مارك غير خذوها على ضمان البنات، راها زوينه. وكنت خديتها ب 800 درهم. سولتوني كذلك البنات على هاد لي بلاكار هادو. اذا كما كتشوفوا راه من الالومنيوم، وهاد لي موتيف غير زدتهم بالورق اللاصق. هاد التحتانيين هادو راه تقاموا عليا ب 1500 درهم، وهادو اصلا كانوا عندي من يلا سكنت، دونك مده وهما عندي. الاخرين اللي في الفوق اللي هما على شكل ال يلا زدتهم تقريبا عام ونص هذه فاش درنا الاصلاحات. ولكن داك السيد اللي صاوبهم ليا وصيتو اصلا يصاوب ليا بحال هاد لي بلاكار اللي كاينين في التحت بنفس الشكل بنفس الديكور، ولكن هو دار داكشي اللي فراسو. الله يهدي ما خلقو صافي. تقاموا عليا الفوقانيين ولي بلاكار اللي كاينين في التحت ديال سطح العمل ب 6500 درهم، ولكن الخدمه كما قلت لكم ماشي متقونه. دونك هادشي اللي كاين البنات. نتمنى نكون جاوبت على جميع التساؤلات ديالكم. اخر حاجه غنهضر عليها البنات هي لافيسيل اللي جاوني عليها بزاف ديال التساؤلات، خصوصا بعض الاخوات اللي عندهم مشكل ديال الضبابه في الكؤوس، ما كتخرجش لهم الكؤوس ناصعين، كيكون فيهم بحال الضبابه هكا. دونك هذا المشكل راجع للبرودوي اللي كتستعملي، يا اما ما كتستعمليش شي ماركه زوينه. واحسن مارك اللي نصحتكم ديجا بها هي لا مارك فيشي. وكاين واحد السبب اخر راجع للريغلاج ديال لا ماشين. دونك قبل ما تستعمليها الاستعمال الاول ملي كتشريها لازم عليك تريغليها. وهاد جميع المعلومات اللي يمكن لكم والجميع التساؤلات اللي طيح لكم على البال راني حاطاها في واحد الفيديو اللي كنهضر فيه على آلات غسل الاواني، طريقه التنظيف ديالها، كيفاش تريغليها، لي برودوي اللي تستعملي فيها. دونك غنخليه لكم اعلى الفيديو في الدائره البيضاء، ويمكن لكم تلقاوه كذلك في القناه ديالي. اذا هنا غنكون وصلنا لنهايه الفيديو. نتمنى تستافدوا منه وكذلك تستافدوا من الاخطاء ديالي، وكذلك ما تنساوش تخليوا لي التعاليق الزوينه ديالكم، وتخليوا لي شي حل المشكله ديال الفران اللي قلت لكم ديجا ماشي ديك الفكره ماشي عمليه. وكنتسنى التعاليق ديالكم، ودمتم في رعايه الله، والى فيديو قادم ان شاء الله.